كتاب آخر، هذا من ديوان الرئاسة دائرة الشؤون القانونية، السيد رئيس ديوان الرئاسة المحترم بعد التحية، سبق وأن صدر المرسوم الجمهوري المرقم 778 لسنة 1984 بالمصادقة على تنفيذ حكم الإعدام بالمدانين في قضية الدجيل. وقد عرض في حينه جهاز المخابرات إن كثير من الجهات الحزبية والرسمية تستفسر عن المجرمين المشتركين بالقضية أعلاه وتطلب المعلومات عنهم، إما لتحديد الموقف منهم أو من أقاربهم. وعليه فإن جهاز المخابرات يقترح تأجيل تبليغ الجهات المختصة لحين صدور المرسوم الجمهوري بالتنفيذ. أيضا فقرة أخرى، لم تحصل الموافقة على طلب جهاز المخابرات لكون هذه القضية ذات طبيعة خاصة، وأن القضايا من هذا النوع لا يجري تبليغ الجهات المختصة عنها وفق توجيه سابق صادر في 19/12/1983 مرفق جانبا للتفضل بالاطلاع مع التقدير دائرة الشؤون القانونية. نلاحظ بأنه هناك توقيع و 12/3 تاريخ 12/3/1985، وهذا التوقيع يعزى إلى رئيس ديوان الرئاسة المنحل أحمد حسين الخضير، واللي خاطب بها القانونية هذا الهامش: أمر السيد الرئيس القائد بما يلي: أولا تنفيذ حكم الإعدام بالمجرمين بين قوسين الدجيل، والمصدق بموجب المرسوم، هاي الكلمة ما أعرفها، والمصدق حكمهم بموجب المرسوم الجمهوري، بموجب المرسوم الجمهوري طيا حالا. اثنين تزود أو تزويد الأمن العامة والمخابرات بمراسيم تصديق الأحكام بين قوسين القضايا الخاصة. نعم، يعني هنا بس الأمن والمخابرات تزود فيما يتعلق بالقضايا الخاصة، تزود بمراسيم بالرغم من جهات حكومية، جهات حزبية رسمية تسأل عن هؤلاء المحكومين. وهذا الكتاب موقع من قبل أو هامش وتوقيع من قبل أحمد حسين الخضير رئيس ديوان رئاسة المنحل بتاريخ 12/3/85. ما هي الطبيعة الخاصة؟ وهذا أيضا يسند ذاك الكتاب الأول اللي تم عرضه. تنجون يقول له: ماذا أكلت اليوم؟ يقول: أكلت خبزا. ومن أي شيء يتألف الخبز؟ كيف تكون؟ يقول له: من البر أو من الحنطة. يقول له: خل أشرح لك. الحنطة هي شي تزرع وبعدين تصير وبعدين نحصدها جوابا ونسويها خبز. هاي كلها الحنطة تهبشها وحتى تسويها خبز، والخبز سألت عنه وجاوبناك. يعني هسه راح تصل إلى مطالعة. لا، أنت قلت بأنه بالكتاب الأول اسأل. ايش قلت؟ لا، اسأل الجهة اللي وقعت الكتاب. أنا ما أعرف الجهة، هي مكتوبة بأنه السلامة الوطنية، ولكن في الكتاب الآخر الذي عرضناه وطلبنا الجواب منك بأنه هذا الكتاب موقع من أحمد حسين الخضير، وأحمد حسين الخضير الآن موقوف، ممكن أن نسوي له مضاهات وتجرى له عملية مضاهات على توقيعه على هذا الكتاب. ولهذا توجهنا بالسؤال مرة أخرى لك: لماذا أولا ما هي القضايا ذات الطبيعة الخاصة؟ اثنين، لماذا لا تعلم الجهات الحزبية والرسمية التي تستفسر عن المتهمين فقط إعلام الأمن والمخابرات وعن طريق الهاتف فقط؟ هذه السؤالين ما أعرف جوابا. عندي جواب بس ما راح أجاوب لأنه قاطعني. لأنه قاطعني، يعني كرر مقاطعته لي. لا جاوب، استمر بالجواب، جاوب حتى جوابي قبل هذا ما عنده جواب. إذا الآن راح يسأل عن كل كتاب داخلي موقع
من مدير إلى مدير عام، من مدير عام إلى رئيس الديوان، من رئيس الديوان إلى المدراء العامين. فلازم يجيب لوريات ويوقفها هنا جوا ويبدي يسأل صدام حسين عن كتاب ماذا يعني وأي شيء يقصد. بناء على توجيهات هذا اللي يقول أمر السيد الرئيس القائد بما يلي. رئيس ديوان رئاسة ممكن أن يقول أمر السيد الرئيس القائد بما يلي: أولا بالنسبة للتنفيذ، وثانيا تزود الأمن العام والمخابرات بمراسيم تصديق أحكام بين قوسين القضايا الخاصة. يعني برأيك يقدر رئيس ديوان الرئاسة إن صح هذا الكتاب، حتى أكون وياك منصف يعني في طرح سؤالي، إن صح هذا الكتاب وإن التوقيع يعود إلى أحمد حسين خضير، ممكن أحمد حسين خضير رئيس ديوان رئاسة أنت ما قايل له أو ما موجهه على موضوع معين، ممكن أن يكتب من كيفه؟ ما اكتشفنا في الرئاسة أحد يستطيع أن يزور إلا واحد وأحيل إلى المحكمة، وأظن حكم لو بالمؤبد لو بالإعدام. فاللي يعملون وياي مؤتمنين. نعم بشكل عام. نعم. الجواب واضح. هو يجاوبك عن نفسه. نعم. بعد